سليماني قلب طفيلو الضوء باش نبركي يبركي في الظلمة. قال لهم الكره ما شفتهاش. Normalement يروح لل opticien يديروا له نواظر باش يشوف. بولعي البيت هذاك اللي بركا هو الاول تاع 0. قال لهم ماكش تشوف parce que les défenseurs غطاو عليه. اشكون حنا؟ حنا اللي يجي. هضحك شوية ولد عمي، تضحك للدنيا، تضحك لك. تضحك لك. لا سكت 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 تضحك. محمد شكون حنا؟ حنا اللي خصنا نخدمو. محمد شكون حنا؟ حنا اللي خصنا نفدو البلاد. حنا اللي مش متزوجين. شكون حنا؟ حنا اللي ما عندنا لا من لا والو. اعطيني بريكه. محمد شكون حنا؟ حنا اللي خصنا famille. والله غير محيرني مولف كل يوم معانا سيدي. لا لا بالك ماشي مع ويده. السلام عليكم. سيدي محمد. Les amis. عمرها طويلة ما يموتش. بلاصتك قعدت هي هي. هادو رانا نهضروا عليك. ششرا نهضروا في المفيد. انا غادي ندير l'ANSEJ. ها؟ سمارك باغي تدخل الحبس انت. كاع اللي داروا l'ANSEJ دخلوا الحبس. خويا انا هو داروك l'ANSEJ. ايه. شنو اللي عندك؟ هذا تاع الوضع حبسوهم. حبسوهم ايه. انتم اش باقيكم؟ حنا بقى لنا ال matériel تاع الفلاحة وتاع المقاول. شنو؟ matériel فلاحة. فلاحة مقاوله. تاع كودارتي. انا ندير فلاحة. انت مريض. واش حاب دير؟ ها؟ واش حاب دير؟ عندكم غير فلاحة؟ بزاف والله بزاف. ويا هذا الطاوره l'équipe nationale 82 طوروا شوية طوروا شوية. غير فلاحة غير فلاحة. علاه تدخلوا سوق اللي ما تنجمولهمش علاه. شوف الشيخ. انا ماشي شيخ صاحبي، انا jeune. شوف ال jeune، شوف الشباب. الدول المجاورة كيما المغرب الشقيق دوك راهم نجحت بالفلاحه. والله؟ ها هو. بصح خسروا مع هذوك بوركينا فاسو ولا كسموها مش عارف هذيك تاع البوله. يا سي محمد ما تمسخرش بينا. شوف ال jeune. ها تفضل. انا شوف انا دي دراهم دي دراهم. ها. ما يسمعوا ما يسمعوش منا déjà وزارة سمعت كاع الفلاحة. الدولة راهي تمد الدراهم وراهي بنات الحباس. راهي السجون راهي في كل ولاية بنات زوج ثلاثة. شنو؟ بنات الحباس، بنات الحباس راهي في كل بلاصة كاينين زوج ثلاثة. صاي معليش معليش. ندير الفلاحة ورد على الدراهم معليش. اوه على بالك محمد راه محيرني، راه ركب جريات هز طواصه. ايه تاع الحياة تاعه ما راش عجبتني، ما راش كاع يبان. ولا ثاني. السلام عليكم. السلام ورحمة زيد الله. بالعقل محمد. هذاك شاشة انا درت l'ANSEJ ودرت الفلاحة. درت الفلاحة. اللي بغى يلحق يلحق. اي السلام عليكم. سمرك تقولنا باللي انت راك رفدت كابوس وتيريت على روحك. بخاطر الدعم الفلاحي والفلاحه. قلت انا المركي فلاح والمولى يجيب النجاح، الزنشيه والطلبيه مبكر للبلديه. شحال فرحت بغيت نطير، صبحت مبكر عند المير يا سيدي وصباح الخير. نواري. محمد واش بيه؟ يا خويا ترفه ترفيها. شوف ترفه الفيلا ما نحكيلكش يا خويا النواري. وبدا الفيلا على ال quatrième étage. والحاجة الكبيرة والحاجة اللي كبيرة اللي ما نجمتلهاش يا l'auto راه يسدف في الوطا لا كل مرة وقالودي. السلام عليكم. هذا الرزق اللي عطاني الله سبحانه وتعالى، هذا الرزق تاعي وتاعكم، و déjà انا راني نخدم معكم وتهلوا. الخدمة الخدمة الخدمة، ونتمنى من ربي ان شاء الله يعطيكم كما عطاني. قال لي سنة سيمانه تا الولايات الغانا ونعالجوكم كما جات، ورسلني للهيكله. نقول لك حاجة النواري. انا هذه تاع باش يقول لي بالفلاحه دار هاد الصوالح يفوتها. جزائري jeune الحرده الجال يدير الفلاحة. شفتوا اللبس اللي هاو لابسها؟ اسمع اسمع، هذاك اللي نهضروه. نمشيو لهم جد الفيلا نتاعو ونستناوه نقرعشوا عليه. يلا هاي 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 صاحبي. بالك ما با العام اللي فات. محمد هذاك جا لي انا قال لي سلف لي 20000. سلف لي 20 mille. سلفت له 20 mille. يا ودي انا 10 سنين قريناها في سنة اولى دوبليناها مع بعض 10 ans، السيد ما كان والو غير ولاد وبيع البلاد، دروك هاي ولا الرزق. اسمح لي. كسمع حاجة على بالك، تخلي الشك على بالك. محمد وش راك؟ لاباس بخير؟ الحمد لله. محمد انا نقول له ولا انا ما نخليهاش في قلبي. يا ودي قول. ما نخليهاش في قلبي. محمد فيلا طوموبيلات مطاعم، العام اللي فات تشفى ولا ما تشفاش؟ سلفت لك 20 mille. C'est vrai. وما قلبتهاليش، بصح معليش معليش. ما بغى يقول لك يا محمد باللي حنا ماناش حاسدينك. لا لا. زعما حاشا ولله ماناش حاسدينك، تدير في بالك باللي قريت معايا 10 سنين سنة اولى وانت تدوبلي والعام داخلها رقاد. خويا محمد معليش فهمنا هاد الدراهم من جاوك محمد. انا درت l'ANSEJ. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. اهلا خويا. اهلا. طول يديك يا سيدي، طول يديك. تفضل تفضل سي محمد. لا لا كاين problème اصاحبي. فاه. هاتي كرسي صغير على حسابي. ايوا donc واش عندك يا شيخ؟ خويا حبيت نسقسيك، هي البيرو تاع سويرة مانيش فاهم انايا، انايا راني ديخال، انايا راني جيت ليك مانيش فاهم. هذا المكتب. تمدو الصوار، تمدو ال matériel، تراكتورات، ال porte-diesel هذيك اللي تحفر، هذيك اللي ما على باليش، انا مانيش فاهم. انا فهمني، انا حاب نفهم. هذا المكتب فيه التجهيزات كاملة. تجهيزات تاع l'ANSEJ، تاع la CNAC، تاع الشباب، تدعيم الشباب. donc تروح l'ANSEJ دير ملف وتجيبو عندنا حنايا نعطيوك واش تخير، كيما دوك الكاتالوج هكذا شوف فيه كلش، خير هنايا. اعطني بيجا يا خويا الله يستر. يا راجل واش بيك كيفاه تساهل، حنا رانا ندو ال matériel تاع الخدامة تاع الشباب اللي حاب يخدم. سمعت ولا ما سمعتش؟ هاو كيما les engins، كيما les pompes piétons، كيما التراكتور هذو تاع الفلاحة. هذا نقول لك الصح الصح. راسي دوكا راسي راهو مكسوم على جوج فلاحة مقاوله. روح خمم روح خمم مالا وشوف مع روحك ومع راسك ولي لي ان شاء الله. شوف اخويا. نعم. لا اللي جبتو سي محمد دخان. ها؟ دخان راه مضر بالصحة، التدخين راه مضر بالصحة. حاول على بالي بلي مضر بالصحة يعني هذه علاه يعني راح ترهجنا صباح ربي طفي وادخل، راك في مؤسسة اخويا. وسما باغي تقول لي ما تكميش نتايا؟ هي سما انا في station ما نكميش، سما في l'agence ما نكميش، سما برا ما نكميش، في القهوة ما تكميش، ها وين باغي نكمي انايا؟ علاش ما ديرونا ال cendrier؟ خويا حنا ما يدخلوش الناس اللي هنا يتكيفوا. ما يتكيفوش؟ شوف اش على رياض ما تقول لي على بالي بكل شيء، على بالي كاع واش راك باغي تحكي لي، انا اللي باغي نضربهم في زوج بالفلاحه بالمقاول عصفورين بحجره. سما حكاو لك. ها؟ عندك زوج ملفات، حاب دير زوج ملفات، ملف تاع المقاول ديرو باسمك سي جواد، والملف تاع الفلاحة ديرو باسم الزوجة. ديرو باسم الزوجة. بس بالعقل. عاود شوف الزوجة، عاود لي الزوجة. ايه ديرو باسم الزوجة تاعك ملف تاع الفلاح. الزوجة تاعي اسمها c'est-à-dire المراة تاعي انا. هاي راك sûr؟ sûr هي. سما دروك لا حياة لا حشمه لا بو الحياة، سما تقولها لا لا ماشي هكذاك. ما تجبدليش المراة تاعي قبيلة كنت كامل قرب غادي نكمي ربعه وما تقوليش ما تقول لي والو. لا لا ماشي دوك هكذا، اسمها هذه حاجة في مصلحتك يا راجل. اسمع déjà قلقتني. En plus هذه affaire. روح تفضل. اسمعني مليح. كان تاع الفلاحة غادي ندير ال dossier تاعي باش ننجح انا باذن الله يا ربي ننجح. باذن الله. اما في ال dossier تاع المقاول نديرها باسم تاع المراة تاعي هكا وباذن الله يا ربي ما تنجحش وهي تدخل للحبس. Mohamed, comment tu vas mon frère? Ça fait longtemps. Oh, tu as grandi Mohamed. Merci beaucoup moi aussi. توحشتكم توحشت البلاد. بصح محمد سقسيت عليك في الحومه قالوا لي ما راكش هنا ولا قالوا لي كي راك داير وزينات راك داير فلاحة. Ça fait plaisir. Tu sais, j'étais à Paris Mohamed, ça fait 20 ans. Mais qu'est-ce que je veux te dire mon frère? الغربة ماشي سهلة والله ما سهلة. حماد كيفاش درت باش ترفحت mon frère؟ درت l'ANSEJ ودرت الفلاحة ودروك راني نصنع انايا، donc انا نصنع كما قلت tracteur modifié كاع. Ça fait plaisir محمد، تما انت دروك درت الفلاحة وراك تختارها وراك دير les objets. محمد والله فكرتني على بالك بالبلاد وبالريحة. حقا صحابنا وراهم نواغي جواد. جواد في الحبس. ها؟ هم في الحبس مساكين هم ملشوا. راهم في ال prison. داروا l'ANSEJ مساكين. كلاو. او Alors انا فهمني كيفاش ندير باش ثانيا نخدم على روحي. انت دير l'ANSEJ. ايا. يا دير فلاحة يا مقاول. فلاحة ولا مقاول؟ مقاول. انا كاش حاجة نعاونك، راني هنا. هانوض يا طفل، راي الزوج ما شبعش من النعاس. يا با خليني نرقد راني عيان. نوض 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 تخدم، ونوض نوض نوض تخدم، نوض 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 تخدم، رقد ما ينفعكش راك تندم. نوض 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 تخدم، نوض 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 تخدم، نوض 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 تخدم، الناس في ذا الوقت ما ترحم. ايه نرقد. نوض وطبق الفراش، نوض فاتت 12، قفل يجيب لك مكاش، اتكل على الله وتحزم. واذا رقدت مع الصباح تصيب الرزق جا وراح، قوم وقول يا فتاح يا رزاق كل مسلم. يابا زدني غير دقيقة. تحب تعيش بلا تعب، ضل هيب ال portable، تبيبي فيك الغراب، بركة يا ولدي وحشم. جدك بوك ما خلالو وانت ما تطمع والو، لا طرف تراب نسالو، فاقر وديما نتبسم. نوض تخدم. ما نخدمش. نوض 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 تخدم، نوض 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 تخدم، نوض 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 تخدم، الناس في ذا الوقت ما ترحم. نزيد غير شوي، نزيد غير شوي. اقفز وعرف كيف تسير، مادامك مازلت صغير، ينفتحوا بيبان الخير، تزهى ايامك وتسكن. خدم على امك في دها، خدام رجال سيدها، نقولها ونعيدها، ويحو اليوم اللي يحشم. نرقد. بكري انا خدمت حمالة، وما مديتش يدي للرجال، ما نسرقش نمشي بالحلالة، شبعت محاين وكل هم. وقت الاستعمار بوك قاصة، ما خليت حتى بلاصة، صروالي باللمباصة، خبزتي نجيبها لازم. بكري نمشو تودروا، ما نعرفو هذا الرشوة، درك يقول لي مدلي قهوة، نفريها لك ما تخمم. نوض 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 تخدم، ونوض نوض نوض تخدم، نوض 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 تخدم، رقد ما ينفعكش راك تندم. وين نخدم وين نخدم؟ افرح وانشط يا شباب، خدمة جاتك عند الباب، مصون الجرأة وتراب، صنعة اليدين أهم. ذا المساعدة يا ولد ما تلقوها حتى في بلاد، خدم plombier أو حداد، خير métier اللي دايم. الرايس راهو عاونكم، مالو matériel داعمكم، هيا شمروا على زنودكم، اعمل stage وتعلم. ما تقوليش مالو matériel، اما لا نروح ندير dossier. هيا امشي امشي قبل ما تروح هذيك ال train.